تعي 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 سارة، اعطيني اياه. يلا لازم نطلع، bye guys. طبعا وصلنا على العيد ميلاد، مفكرين حالنا انه متاخرين بس طلعنا اول العالم. المهم في هون تحدي، خالد ما بعرف شو وقع، خلص راح. شو عم بيصير؟ تحمس تحمس يلا. انت عم تحشلها انت. اسرع اسرع اسرع. اعطيه فرصة، اعطيه فرصة، فرصة فرصة فرصة. هاي بروفا. يلا فرصة فرصة. ليك مصطفى خليها خفيفة شوي بالاول بعدين عجلها. يعني بدك اول شيء بروفا خفيفة مشان هو ما هيدا فكر حاله انه يلا. طيب بالله ثواني. خليها خفيفة بالاول، يلا شوي شوي. كيفك، شو اخبارك؟ عجل عجل. يلا مصطفى خلص ثبت. يلا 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 يلا. الرحمة. شو هاد نورس؟ هلا جربي انت وشوفي. لا عم تمزح. نورس لازم. لا نورس zero صفر. هلا جربي انت وتشوفي. يا بركي طلعنا ليل. لا استيعابك بده فرمتي. في software. اي عن جد. بده برمجة. لك عيد عيد. لا بس دقيقة، انت ليش عم تطلع هيك؟ لازم تطلع بالوجه. انت تعي جربي. طيب ماشي okay. يلا يعني. لا انا حجرب هلا انا. خلص خلي جوجو يلا. هيدي اوضة التركيز والرب يبارك الجميع. احلى نوراس يا جماعة. شو هي بدها تجرب حظها؟ يلا. طب جيبي خمسة، انا بدي اطلع برا الحفلة. جيبي خمسة انا طالع برا الحفلة. اوه. بعد دورك. راحت وحدة. يلا جوجو ركزي. دورك بعد. okay okay. شو؟ شو المستوى؟ والله موضوع صعب، سمعانة موضوع صعب. ولا واحدة ولا واحدة. لانه عاد ماني شايفه. ها ها. إيه. قلت لك واحد. ولك ولا واحدة. ولا وحدة والله. اثنين اقل شيء. هلا اخر اثنين اكيد عجيبهم يعني. يا ولا وحدة. congratulation، ربحتي معنا خلاط بدون فيش. كثير صعبة. لا يلا دوري دوري دوري. انا عن جد معه حق نورس. بس ليك يمكن لانه عتم على فكرة. يلا. عتم ما عم بقدر. يلا مصطفى تفضل فرجينا حالك. جاهز؟ يلا يلا. وو وو. ايوه 2 3 2 1 جو. يلا وو يلا. Oh my والله لا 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 تبعدها لك ضيق مصطفى. كيف هذا هاد كيف عم يعمل هيك؟ انت شو الوضع؟ حاطط نظارات؟ لا لا تبعد، اتركها هون. عن جد؟ كم وحده جاب؟ ثلاثة. في اثنين راحوا من ايده. وهي راحت لك. شو هيدا؟ كنت بدي شرطه على 10000 درهم، منيح ما شرطتهم. هات 10000، هات 10000 بسرعة، هات 10000. ما شرطت اصلا. طيب كم جبت يعني؟ إيه، المفروض تجيبهم كلهم. كلهم؟ ايه. انت كم وحده جبتي؟ انا ولا وحده لانه عيوني هات 10000. بدهم عملية. انا جبت اثنين. عامل اثنين؟ خلص 10000، 5 ب5. okay 5 ب5، انا جبت اثنين وهو جاب 10. شو 5 5؟ هلا نورس حكي لك شي كلمة. ايه ونورس جاب اثنين وهو 5. مين قال؟ 15000. collaboration والله صاري. انا جايب 7. بالنسبة لعيد ميلاد عندنا روحانا، hi. hi، كيفك؟ بالنسبة لعيد ميلاد في شو اسمه مقابلة ورا عم يلعبوا، يعني حاسة أحلام العصر أنا. شو الوضع؟ يلا شو الأسئلة؟ بدك أعطيك أسئلة؟ لا هلا بدي. Hi معكم كارولين. Hi هيلو، هيلو AI. هيلو؟ AI معكم كارولين. AI؟ AI. هون شو عم بيصير؟ معكم كارولين. هون شو في؟ لك مصطفى بتضل، والله مصطفى مبدع. ضربت جوينا اقوى منك. ايه عن جد. شو؟ جابت هي 620، انت شو؟ صح صح، كل شيء بيحكيه نورس صح. مين 620؟ هي جابت 620؟ هي 120 يا غبي. 620. 620. كذاب انت. عم يضربني. بنفوت هيك نحن. هيلو AI. رمضان كريم لكل المتابعين، واحضروا برنامج برمضان. رمضان كريم واحضروا برنامجي برمضان على سناب شات. Okay، شو برنامجك؟ شو اسمه؟ برنامجي برمضان اسمه صراحة لسه ما طلع معي الاسم، بس كل مرة. عربي، فأنا بلد عربي. كمان شخص جديد. بلد عربي، بلد عربي. لكن مرة بلد عربي. جاي يا جاي. ليش قررتي تعملي برنامج على سناب شات مش على اليوتيوب؟ ليش قررت اعمل برنامج على سناب شات وعلى اليوتيوب؟ لانه السناب شات كثير تقرب على المتابعين، مع انه بحب اليوتيوب بس السناب شات هيك اصدقاء. okay. ده مسخرة ده. كيف طلعت ببرنامج الفكرة على سناب شات؟ صراحة كنت انا عم بطبخ، عم مرقد كارولين، قالت لي جوجو ليه ما بتعملي برنامج على رمضان على سناب شات تطبخي لهم كل مرة اكلة لدولة عربية؟ قلت لها okay انا جاهزة، خلص انا ما عندي قرار، okay. لا هي طبخ. شو اكثر طبخه بتطبخوها؟ أكثر طبخة ما بعرف أطبخها بحديت حالي صراحة الدولمة العراقية، صعبة. كيف طلعت؟ بتشهي كثير طيبة. اسألوا مريانا كانت معي. okay. شو بيخليك تعملي برنامج ناجح على سناب شات؟ يي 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 يي، شو هالجمال، ما شاء الله، مين حد طلع شو هي انت؟ صدق هيك؟ شو حبيبي؟ شو بدك مي؟ بدك مي؟ اخذت المي. بكل step يعني. وقعت وقعت وقعيتها. شو؟ هي الي الي حلو، طار الموبايل. ليه لون هاي؟ لا لا. والله انا يعني بتذكر ايامات الايام مثلا هيك عملت كم يوم سلطان. انت حلوة مسلة، انت حلوة مسلة. بيكبروا اسرع.